حكايات كثيره وغريبه وعجيبه على هذه الجلسه هذه البلاصه هذه ديال قبر يهود. الجوله كانت ممتازه وجميله جدا، وهذا نداء ديالي للاخوان المواطنين والمشاهدين والمتتبعين ديال مجموعه افود لرياضه المشي. اللي بغى يجي راه الطريق واخا شويه صعيبه الا انها رائعه جميله، فيها ما يتشاف، الغابه، الماء، تبارك الله، رغم قله التساقطات وقله الامطار الا ان المياه كاينه تبارك الله كما كتشاهدوا معنا. الزوار راه تبارك الله كثار، جاوا الناس راهم الله يسخرين من الاماكن اللي هي بعيده، شي جاي من كناس، شي جاي من فاس. حنايا راه استضفنا هذا النهار هذا واحد الصديق اللي جا عندنا من فاس اللي هو مشكور، وتنحيي الجميع وشكرا. أولاد سيدي سيدي أولاد سيدي. السلام عليكم
والأخوات، هذا النهار حلقة جمعية الصقور مرير للسياحة والرياضة الجبلية لواحد البركة تسمى قبر يهود اللي كتنتمي المجال الترابي لجامعة أغنوس. وصدفة تلاقينا مع جمعية أفود للرياضة والمشي. صراحة المكان رائع، مسار متوسط الصعوبة، وبالصدفة تلاقينا بجمعية أفود لرياضة المشي اللي بالمناسبة كنشكرهم بزاف، وكنتمناو ان شاء الله باذن الله باش نديروا مسارات مشتركة بيننا وبينهم ونطوروا ان شاء الله هذا الرياضة الجميلة اللي هي الرياضة الجبلية ونزيدوا بها لقدام ان شاء الله. وشكرا. امشوا واحد اولا سيدي اولا سيدي يا دزيدي خيمانو نورس خوا بكبيري العزازي شغل خيمانو مش غرب أولا ويديك ولا لا ويديك أولا دا ويديك دا الدريس شحط خيمانو شحط خوا أولا لا سيدي ولا دا زيدي أولا دا سيدي دا الدريس نورس خوا العزازي حقاي بالو شغل لك أولاد ويدي أولاد ويدي أولاد ويدي ددن شو حقاي بالو شو حقاي أولاد سيدي أولاد سيدي أولاد سيدي أوادين ما نفسها نشطي الضر